السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تناول الرمان ليلة واحدة فهذا ما يفعله بجسمك، النتيجة ستفاجئك. ولكن قبل أن نبدأ نريد أن نجمع 100 صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ودعمنا بإعجاب لهذا الفيديو. وإذا كنت قد تناولت الرمان اضغط لايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. فوائد شرب الرمان قبل النوم ب30 دقيقة. فوائد علاجية ستجعلك تتناوله يوميا، ولكن هناك طريقة خاصة لتناوله. الرمان، وما أدراك ما الرمان؟ إنها الفاكهة التي تفيد في معالجة الكثير من الأمراض، فضلا عن استفادة جسم الإنسان من العناصر الغذائية المتوفرة فيها. كيف يجدد الرمان مولدات الطاقة في خلايا جسمك؟ فلنستمع جيدا. علماء من سويسرا توصلوا إلى أن مكونا في فاكهة الرمان يستطيع تجديد مولدات الطاقة داخل الخلايا التي شاخت مع تقدم العمر، ويطلق على هذه المولدات اسم الميتوكوندريا، حيث أن الرمان داخل الجسم بدءا من دخوله ومرورا بالمريء والمعدة ووصولا إلى الأمعاء ثم الخلايا، يتفاعل مع نوع محدد من البكتيريا، مما يؤدي إلى إفراز جزيئات تدخل إلى الخلايا وتنشط مولدات الطاقة فيها، وفق ما توصل إليه علماء سويسريون. كما نتابع من وكالة الأناضول التي ترجمت هذه الدراسة: من منا لا يرغب بصحة عامة لجسمه ونشاطا لذهنه؟ إنه الرمان. فدعونا نتوقف لما أوردته مجلة إيلي الألمانية، التي أكدت أن الرمان يمتاز بفوائد صحية جمة للجسم والذهن على حد سواء، فهو يحارب العديد من الأمراض، فضلا عن أنه مصدر لكل أنواع الفيتامينات. ومن أقوى مضادات الأكسدات الطبيعية فإن مادة بونيكالاجين التي تتوفر بشكل خاص في عصير الرمان من مضادات الأكسدة القوية، وتحتوي على 3 أضعاف من مضادات الأكسدة المتواجدة في الشاي الأخضر مثلا. الرمان مضاد للالتهابات. قد تمكث الالتهابات في جسمك دون أن تدري، وتناولك لعصير الرمان يقيك من هذه الالتهابات، إذ يمتاز الرمان بمفعول مضادات الالتهابات خاصة في جهازك الهضمي. وليس هذا فقط، فبعض الدراسات أثبتت أن تناول عصير الرمان قد يسهم من الحد من نمو الخلايا السرطانية بشكل كبير. وبالطبع لا يشفي الرمان من السرطان، لكنه قد يسهم بشكل ملحوظ في الحد من انتشار خلايا السرطان بقوة. تناولك للرمان يساهم في الحد من أمراض القلب، حيث يسهم تناول الرمان أو شرب عصير الرمان بانتظام في خفض مستوى الكوليسترول بشكل واضح، الذي يتسبب بدوره في تكلس الشرايين وبالتالي الإصابة بأمراض القلب والأزمة القلبية. باحث فلسطيني أكد أن عصير الرمان يعد من أقوى المواد المانعة في الأكسدة الحيوية الواقية من تصلب الشرايين وأمراض القلب. الخبير الزراعي الدكتور فتحي عبد الهادي في أمسية حول ثمار الرمان جرت في بلدة كفر كنا داخل أراضي فلسطين قال: إن الأبحاث العلمية الجديدة تثبت تفرد ثمرة الرمان بخواصها الطبية وبكونها من أغنى الفاكهة بالمركبات المفيدة مثل الصوديوم والكالسيوم والفوسفور ومادة البوليفينول المقاومة ضد الأكسدة. ولفت الباحث إلى أن الرمان يقي الجسم من أمراض القلب والزهايمر وسرطان البروستاتا، يقلل من نشاط الكوليسترول الضار ويرفع نسبة الكوليسترول الحميد. وأضاف أن 50 ملم من عصير الرمان تخفض ضغط الدم الانقلابي إذا تم شربه ليلا. وأشار الدكتور عبد الهادي إلى بحث جديد في معهد رحبوت للعلوم إلى أن عصير الرمان فعال في مكافحة أنواع من السرطان، ويسهم في تأخير الشيخوخة ومعالجة أمراض الجهاز الهضمي، منوها إلى أن الزيوت المستخرجة من بذور الرمان تستخرج لعلاج السكر وضغط الدم. وإليكم الآن ما توصل إليه علماء أمريكيون، حيث أكدوا أن فاكهة الرمان غنية بوجود مواد كيميائية قد تساعد في حماية الأشخاص من الإصابة بمرض الزهايمر. فريق بحث تابع إلى الجمعية الكيميائية الأمريكية أوضح أن الرمان غني بمادة تسمى البوليفينول المضادة للأمراض، والتي تسهم في مكافحة الزهايمر. ونشروا نتائج دراستهم في المجلة الأمريكية لتقدم العلوم. واستطاع فريق البحث هذا تحديد 21 مركب كيميائي مستخلص من الرمان، وعلى رأسها مركب البوليفينول. ووجدوا أن تلك المركبات مضادة للالتهابات ولها تأثير وقائي
وقائي ومضاد ضد الأمراض عند الحيوانات. وأضافوا أن هناك حاجة إلى مزيد من الاختبارات لتحديد ما إذا كان هذا التأثير الوقائي لهذه المركبات المستخلصة من الرمان يمكن أن تساعد في نهاية المطاف على منع أو علاج مرض الزهايمر عند البشر. والجمعية الكيميائية الأمريكية علمية غير ربحية مقرها الولايات المتحدة تعنى بدعم البحث العلمي بمجال الكيمياء، وتأسست سنة 1876 وتضم أكثر من 185 ألف عضو حول العالم في كافة فروع علم الكيمياء. وحتى نحصل على هذه الفوائد ينبغي أن نعرف كيف نشتري الرمان وكيف نحفظه وكيف نعصره بالطريقة المثالية. وهذه هي المعلومات التي سنقدمها الآن في ختام هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. بعض أنواع الرمان يكون بطبعه ذو لون فاتح، إلا أنه يفضل شراء الرمان ذا اللون الغامق الكبير والثقيل بالنسبة لحجمه، والذي تخلو قشرته الخارجية من أي خدوش أو كدمات أو عفن. ويمكن أن يحفظ الرمان عادة في درجة حرارة الغرفة العادية وفي مكان مظلم وبعيد عن أشعة الشمس لما يقارب 5 إلى 8 أيام، أو يمكن حفظه في الثلاجة ما يقارب الأسبوعين إلى 3 أسابيع دون إزالة قشرها. ولكن يفضل استخراج الحبوب من الثمرة وحفظها في وعاء بلاستيكي محكم الإغلاق، حيث يمكن حفظها لمدة أسبوعين في الثلاجة وفي المجمدة لفريزر لمدة تزيد عن 10 شهور. وبعد مشاهدتك لهذا الفيديو من المهم أن تمد جسمك بالعناصر الغذائية التي تساهم في وقايتك من أمراض القلب وتحد من إصابتك بأي مشاكل صحية خطيرة، وتمد جسمك بفيتامين سي، وكل ذلك من خلال تناول الرمان أكلا أو شربا، خاصة أنه يحتوي على فيتامين سي، وهذا يجعله من المشروبات الهامة التي تساهم في الحفاظ على صحة البشرة وتقلل فرص الإصابة أو ظهور التجاعيد بشكل كبير. كما أنه يعد من الأغذية الجيدة للمرأة الحامل، وهذا أمر مهم جدا لك ولك وللجميع. كوب واحد من عصير الرمان يحمي صحة دماغ الجنين. هذا ما أظهرته دراسة أمريكية حديثة، أن شرب كوب واحد من عصير الرمان يوميا أثناء الثلث الثالث من الحمل يحافظ على صحة دماغ الجنين. أوضح الباحثون أنه عندما يتعلق الأمر بحماية مخ حديثي الولادة، فإن اتخاذ خطوات بسيطة للتخفيف من المخاطر قبل الولادة أمرا بالغ الأهمية، خاصة لدى الأجنة الذين لديهم قيود للنمو داخل الرحم. ويعاني الأطفال الذين لديهم قيود للنمو داخل الرحم من صغر حجم أجسامهم مقارنة بأعمارهم، ويكون ذلك غالبا بسبب مشاكل في المشيمة التي تمد الجنين بالأكسجين والمواد المغذية. ويمكن لهذه الحالة التي تصيب واحدا من بين 10 أطفال أن تقلل من تدفق الدم أو الأكسجين إلى طفل، بما في ذلك دماغه. وإذا كانت هذه الحالة شديدة للغاية فقد تؤدي إلى الإصابة بنقص تروية الأكسجين التي تسبب قرابة ربع وفيات الأطفال حديثي الولادة في العالم. ولرصد الآثار الوقائية لشرب عصير الرمان، راقب الفريق 78 من الأمهات التي تم تشخيص إصابة أجنتهن بتقييد النمو داخل الرحم بداية من الأسبوع 24 من الحمل، وتم اختيار عددا منهن لشرب كوب من عصير الرمان يوميا، في حين تناولت البقية كبسولة وهمية. وقام الفريق بقياس عدة جوانب مع تطور الدماغ لدى الأجنة، بما في ذلك البنية الدماغية للرضع والاتصال الوظيفي. ووجد الباحثون تحسنا في البنية الدقيقة للمادة البيضاء والاتصال الوظيفي لدى المجموعة التي شربت أمهاتهم عصير الرمان. وقال الباحثون إن ذلك التأثير جاء بفضل احتواء عصير الرمان على نسب مرتفعة من مركبات البوليفينول ومضادات الأكسدة الموجودة بالعديد من الأطعمة والمشروبات، بما في ذلك المكسرات والتوت والشاي. وأضافوا أن البوليفينول يعبر حاجز الدم بالدماغ، وقد أظهرت دراسات أجريت على النماذج الحيوانية آثارا وقائية لهذا المركب ضد الأمراض مثل الزهايمر والخرف والشلل الرعاش. وتستدعي هذه النتائج الحاجة إلى إجراء تجربة سريرية أكبر حجما ومصممة بدقة، كما يقول الباحثون، لرصد الآثار الوقائية المحتملة للبوليفينول على أدمغة الأجنة. باختصار، الرمان مفيد لصحة جسمك ونشاط ذهنك، ويساعد بالوقاية من مرض الزهايمر. وقد اكتشفت مواد مقاومة للشيخوخة بالرمان، ويوجد في الرمان مولدات الطاقة داخل خلايا أجسامنا، فلماذا نحرم هذه الأجسام هذه الفوائد الربانية في إحدى أهم الثمار التي ذكرت في القرآن الكريم
الكريم. مشاهدينا الكرام متابعي قناة الوصفات الزوجية، وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو، وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.